ده انا واش راك دير يا ودي؟ ده راه المغرب، خلينا نروحوا. ده مالك؟ ايه ثقي كجدرك حكم ولد عمي، اثقي كجدرك حكم وده راه المغرب، خلينا نفوتوا نروحوا. والو بسياسة ولدي، استغفر الله يا ربي، بسياسة ولد يا ولدي. انت تقول يا بسياسة ولدي، شوف قدامك. مالك الحاج؟ بس ما تقلقش عليا الحاج، كيف نقطعت انا؟ اثقي كجدرك كيما هكا ولد عمي، هو تمام. اودي رمضان رمضان مرضك اليوم الحاج، انت من الصباح راك تنقرش. رمضان رمضان مرض، انا نعيط لك ارواح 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 ارواح. الحاج اودي خاف مولاك، خاف مولاك، من الصباح راك انت انت طلق روحك، شحال راهي الساعة؟ هو تثقي كحك، هو تثقي كحك كجدرك. ولا لا مرضك، ولا لا مرضك، كنت كان يقطع لي عود، انا كنت نقلب، انا كنت نموت انا الحاج، نعيش اخر ربيه. هو مش انا نعيط نروح، انا رايح نقول لي بسياسة وحده وحده داير يديك وراك. وخاف ربي الحاج، رانا في رمضان، رانا في رمضان، انا مش قطعي كل الحاج، انا مش قطعي كل الحاج، من الصباح راني نشوف فيها من الصباح، الشكاره الاولى الزوجة الثالثة، انت نعنوع انت نعنوع على الحالة في وصلت كده، حطيت الكرون تاع كنت غادي عاود جبت التيوه. ارفد ارفد ارفد، نروح على حال. لا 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 لا، ارفد ارفد، راح الحال، ارفد ارفد ارفد.